السلام عليكم. اليوم غنشوفوا شنو هما les travaux de fin d'exercice. في la comptabilité، الشركات في اخر سنة كيديروا واحد الحسابات اللي كنسميهم des travaux d'inventaire باش يتاكدوا بان داكشي عندهم صحيح. هاد les travaux اللي كنسميهم باللغة العربية الجرد كيساعد هاد الشركات باش يتاكدوا بان كاع الحسابات مطابقين مع الواقع. الشركات خصهم يديروا les travaux حيت شي حاجة قانونيه. كاين بعض المبادئ اللي كنقولوا لهم les principes اللي خاصها تتبعهم الشركة في هاد les travaux، واللي هما ثلاثه. ال principe الاول اللي هو ال principe ديال la continuité d'exploitation او الاستمراريه، اللي كيبين بان الشركة خاصها تستمر في الشغل ديالها. ال principe الثاني هو ال principe de prudence، بالعربية الحذر، اللي كيخلي الشركة حذره في المعاملات ديالها. ال principe الثالث اللي هو spécialisation des exercices، التخصص، واللي كيخلي الشركة انها تحسب كل opération على الموسم ديالها. من غير ان les travaux كيعطيونا حسابات صحيحه، راه كيديروا لنا la valorisation ديال الممتلكات ديال الشركه، اللي فيهم les immobilisations، les stocks، وفيهم حتى la trésorerie اللي كيكونوا فيها الفلوس. ما نساوش بانهم كيفالوريزيو les ressources وحتى les dépenses. بقاو معنا، كاينين بزاف ديال الفيديوهات اللي غنشرحوا فيهم la comptabilité كامله.